السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كافة محبي ومتابعي قناة تربية الحيوانات. اليوم رجعنا وياكم بفيديو. اليوم صورنا ان شاء الله للمزرعة اللي سبق ونزلنا عليها فيديوهات بالقناة، ومثل ما تشوفون الوضعية تغيرت. بالبداية شلون كانت عبارة عن منتجع للزرع الصحراوي اللي يطلع من دون تدخل الإنسان، اللي هو يطلع بدون ما تنطي ماي وبدون ما هذا، فيطلع بالأماكن المتروكة. فمثل ما تشوفون كانت المزرعة عبارة عن دغال وطرفة وهواي زرع كان بيها. فالحمد لله والشكر قدرنا من خلال المباشرات كل يوم، المباشرة كل يوم بالتنظيف والترتيب، قدرنا نوصل لهاي الصورة. وإن شاء الله بعد فترة زمن همات راح نغير وراح نطور المكان، وراح إن شاء الله نتواصل وياكم فيديوهات ثانية. إخوان مثل ما تشوفون بعد ما بذلنا هذا الجهود والانقطاع عن النشير، ف قدرنا انه نوصل هاي المرحلة، وإن شاء الله مستمرين وياكم بالنشر، وإن شاء الله راح نطور المزرعة أكثر وأكثر، رغم ما أنه الوقت يضايقنا لأنه يوم دوام ويوم استراحة، فمشاكل هواية وتعرفون الحياة هواي أمور بيها. فإن شاء الله نقدر نتواصل وياكم ونقدر ننشر فيديوهات أكثر حتى نفيد الناس. شوف هذا الدرجة أنا سويته شغلي، الحمد لله والشكر، أكو أمور فنية نقدر إحنا عليها. فإن شاء الله نتمنى لكم الموفقية، ونتمنى أن نكون متواصلين بكل الأوقات. تحياتي للجميع، وإن شاء الله نشوفكم بخير. مع السلامة.